السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. قبل فترة نزلت فيديو چوبي ثقيل شوية، يعني علوي، بيه ضربات ولازمات حلوة وشغلات حماسية. هواي طلبوا من عندي انزل تعليمها، راح اعزفها بالبداية. اذا عجبك الفيديو ابقى نهاية الفيديو، اذا ما عجبك سلمنا على هنه. يلا هسه راح اعزفها وان شاء الله ينال اعجابكم. طبعا شباب مثل ما شفتوا راح اعزف المقدمة مالتها بالبداية، الضربة اللازمة، التشريقة مثل ما شفتوها بالبداية. هاي التشريقة عندنا، هاي التشريقة قدامكم. اول ضربة هيك تصير البداية، يعني من تبدي تعزف تدخل على اعدادات لوحة المفاتيح، العدد تخليه 8، والمفتاح البداية من الصول منها تخليه، راح يصير مثل عندي. والتشريقة عندك هيك كاملة، والايقاع تختار الايقاع الثاني هذا اللي انا مختاره. والصوت، الصوت هذا حتى لا تدوخ بيه، تشوفون هاي وين جاي دا اشر، هذا رقم 4، من تدوس على رقم 4 تختار اول صوت. هاي كل ما هنالك بالبداية تجي تسوي هاي الضربة، الصوت سهلة. بس تنطيها ويا الايقاع، يعني تضربها شوية وتوقف، تعزف شوية وتوقف، يعني هيك ويا الايقاع تجي. هاي اول شي تسويها. ثاني شي تسوي هالحركة هاي، سهلة، عيدها مرتين 3 تجي. تسوي هالحركة وترجع على الأولى، تسوي هالحركة وترجع على الأولى، تقسم بيها فد 10 مرات هيجي، وراها تجي تسوي هالحركة هذه. سهلة، تسويها مرة مرتين 3 كيفك. انتبه راح اعيدها ببطيء شوية. يعني ويا الايقاع هيج تجي. وهاي الحركة بتسويها وراها. النوب تجي هاي العزف يعني مالت الاغنية، باعتبار هاي تضرب هاي الحرف المي كم ضربة، يعني هيك. اعيدها بطيء شوية. ويا الايقاع. هذه، وترجع النوب هم على الحركة الأولى تسويها وهي شي. هاي الضربة، وعندك هاي الضربة سهلة هذه، تظل ضاغط على هذا الحرف. هاي الموجود. وعندك بعدين ترجع على التشوبي العادي اذا تريد، او من التشوبي العادي تجي على هذا التشوبي تمسح التشريقة، تشرق بيات بس. هذا مثل ما تشوفون حرف اللا قصدي حرف السي ناقص 50، تبدأ تعزف هيك. سهلة بس شوية انتبه لها، تعيدها أكثر من مرة مرتين. هذا الحرف تبقى ضاغط عليه. عندك هاي الحركة همينة، هاي الحرف من تدوسه الحرف الثاني اللي ورا اضربه باصبعك، يعني هيك. هذا ما بي شي زايد ناقص. والسيت همينة تلقونه بالتليجرام موجود. في امان الله.